السلام عليكم. اليوم فيديو جديد ان شاء الله، واليوم غادي نهضروا فيه على la numérisation. نشرح لكم الفيديو ديال ال numérisation كامل وبصفه كاملة وبصفه اللي هي ملخصه. ومعايا اليوم ميلو كيف ما كتشوفوا. donc ميلو اليوم جا بغى يشارك معنا في الفيديو، donc j'espère ان شاء الله تتبعوا معايا وتفهموا la numérisation كاملة en général. donc اول حاجة كنبداو بها هي ال définition ديال le terme numérisation. شنو كتعني ال numérisation؟ la numérisation كتعني باننا غادي نترونسفيري واحد ال fichier من le format réel ديالو، وحنا surtout في ال module ديالنا كنهضروا على le papier، donc خاصنا نهضروا على كيفاش غادي نحولوا من ال format papier لواحد le format اللي هو numérique، donc كيتشاف sur PC بحال اللي كتشوفوا في l'écran مورايا. donc هذا c'est du format réel وهذاك c'est le format numérique. donc la numérisation هي اننا نحولوا واحد ال fichier من le format réel ديالو ل un format اللي هو numérique، يعني عندنا la capacité ولا on est capable de l'utiliser sur ordinateur ولا sur un support اللي هو numérique. donc من بين الحوايج كنقدروا نيميريزيو بهم هما مثلا l'appareil photo، التليفون ديالك، le scanner، كاع الحوايج اللي كنقدروا نصوروا بهم واحد الحاجه، يعني لحقاش حتى le principe ديال scanner c'est principe بحال ديال التصوير وصافي، كتشوف واحد la lumière وكتسكاني لنا les éléments ديالنا باش كناخذوهم نحطوهم sur PC. donc هذه هي la numérisation en général. دابا غادي ندوزو كما شرحنا le terme ديال numérisation vite fait. donc دابا غادي ندوزو شنو كنحتاجو في ال PC ديالنا. donc في la numérisation في ال PC ديالنا كنحتاجو les fichiers. donc les fichiers ديالنا كيفاش كيكونوا؟ donc les fichiers ديالنا كاملين عندهم واحد le nom وعندهم واحد l'extension، واحد النقطة كتكون في التالي. donc ديما كتلقى ال fichier ديالك كتلقى فيه le nom ديال ال fichier وكتلقى هنايا l'extension. donc وكنلقاو l'extension، ما كيكونش عندنا غير le nom بوحدو، كتكون مورا واحد point شي حاجه. donc هذيك point شي حاجة هي l'extension ديال ال fichier ديالنا، وهي اللي كتنعرفوا بها ال fichier ديالنا واش راه مسجل في le format natif ولا le format d'échange. شنو هو الفرق بيناتهم؟ le format natif هو le format اللي كيكون ديال واحد logiciel propre à un logiciel وما كنقدروش نحلوه في واحد logiciel اخر. donc بحال مثلا فاش كنجيو نخدمو fichier اللي هو Illustrator، فكنلقاو le nom ديال ال fichier داك اللي اونريجيستريناه، مثلا un logo، غادي نلقاو .ai. donc هذيك ai هي c'est l'extension ديال ال fichier، وهي اللي كتدلنا على داك ال fichier واش راه مسجل au format natif ولا le format d'échange. فكما قلت، le format natif هو واحد le format اللي كيكون propre à un logiciel، داك ال fichier كيتحل غير في داك ال logiciel بوحدو، ما كيتحلش في جهة اخرى، sauf الا استعملنا واحد les extensions واحد les scripts زدناهم في des logiciels كنقدروا نخدموا بهم، ولا كاين des logiciels اللي هما open source وكيقدروا يحلوا لنا بزاف ديال les extensions وبزاف ديال les fichiers اخرين. ثاني حاجة هي le format d'échange. le format d'échange هو واحد le format، يعني هاد l'extension هادي اللي قلنا كتكون التالية مور السمية ديال ال fichier، ولكن كتقدر تحل في بزاف ديال الجوايه. كيفاش بزاف ديال الجوايه؟ بحال مثلا le fichier image اللي كيكون JPEG ولا JPEG. donc هذاك ال fichier اللي كيكون JPEG ولا JPEG فكنقدر نحلو في Google Chrome، كنقدر نحلوه في Illustrator، كنقدر نخدم به في Photoshop، كنقدر نخدم به في اي logiciel انا بغيته. donc هذه كتسمى un format d'échange. مثلا ال PDF، مثلا ال fichier texte، fichier، بزاف ديال les fichiers اللي كنقدر نحلهم في بزاف ديال البلايص. donc هادو هما الفرق بين ال format d'échange وال format ديال le format natif. c'est bon. donc حتى لدابا عرفنا le format d'échange، عرفنا le format natif. حاجة خاصكم تركزوا عليها هي انكم خاصكم تحفظوا هاد les extensions، و surtout اللي متعلقين بال fichier، بالخدمة ديالنا. مثلا JPEG شنو كتعني، PDF، اي بي اس دي، بي اس بي، اي ان دي دي. donc كاع هاد les extensions اللي كنخدموا بهم حنايا في la partie اللي هي pratique ديالنا، donc خاصنا نكونوا عارفين l'abréviation ديالهم والمعنى ديالهم. فغالبا كيتحطوا des questions بحال هكا في les examens. يقدر مثلا تحط لك une question في l'examen، مثلا كيقول لك شنو هما les fichiers d'échange، ولا مثلا غادي يقول لك اعطيني فين غادي نصاوبوا واحد ال logo، donc شنو هو ال logiciel اللي غتعتمد عليه باش غتصاوب واحد ال logo. donc هنا فهنايا غادي يقول لك اعطيني le logiciel، غتقول له ai، غادي يقول لك اعطيني le format natif ديال هاد ال fichier، غادي تقول له نتايا مثلا .ai. donc هذا هو le format natif. غادي يقول لك عطيني le format d'échange ولا le format de publication، كيفاش غادي انت غتبارطاجي هاد le logo في انترنت. Donc logo باش غادي نبارطاجيوه في انترنت، غادي نحتاجو soit باش اننا نحطوه PNG، نقدروا نحطوه JPEG، ونقدروا نحطوه SVG. وال format اللي من الاحسن اننا نحطو بها هي ال SVG، لحقاش ال SVG هي واحد le format اللي كيبقى كيحافظنا على les propriétés vectorielles ولكن destiné pour le web. مثلا غادي نمشيو ل Illustrator ولا InDesign، غادي يجيو غادي يقول لنا بغيت نصاوب واحد le document، شنو هو le logiciel اللي غادي نخدم به هذا le document؟ غادي تقول له بانه غتخدمو sur InDesign. من بعد غادي تجي la question اللي موراها، غادي يقول لك شنو هما les propriétés ديال هذا ال fichier ولا شنو هو le format natif ديال هذا ال fichier؟ غادي تقول له مثلا INDD، وغادي يقول لك مثلا شنو هي le format de publication ديالو؟ Donc فهنا puisque خدمت واحد الكاتالوج ولا، فهنا غادي تقول له PDF، لحقاش PDF هو اللي كيكونوا فيه plusieurs pages وكتقدر تحلهم وتخدم بهم في Google Chrome ولا في اي logiciel اللي كيقرا لك ال PDF. Donc هادو هما الفرق بين le format d'échange و le format natif ديالنا. C'est bon، دابا غادي ندوزو لجوج ديال الحوايج اخرين. Donc في la numérisation، كيف ما هضرت قبيله، قلت كاين l'impression sur papier وكاين le PC ديالنا. ف l'affichage ديالنا sur PC كيعتمد على des pixels. Donc les pixels هما واحد les petits carrés وكيكونوا lumineux، وهذوك les petits carrés فاش كان rassembler ثلاثه ديال الالوان اللي هما ال rouge وال vert وال bleu، كيعطيونا واحد la couleur اللي هي مثلا ال blanc ولا ال vert ولا n'importe quelle couleur. فكتجي من بعد ما كنجمعوا هاد الثلاثه ديال les couleurs وكنتحصلوا على واحد la couleur. اما بالنسبه في l'impression، فهنا غادي نهضروا على l'impression offset ولا numérique اللي كتعتمد على CMJN، يعني كتعتمد على ال cyan وال magenta وال jaune وال noir. فهنا ما كنعتمدوش على les pixels، كنعتمدوا على واحد النقط اخرين كيتسموا les points de trame. Donc هاد les points de trame ديالنا، فكاين ثلاثه ديال الانواع اللي كنستعملوهم بزاف. Donc انا كنحاول دابا ما نمشي لكمش في العمق ديال le cours، كنحاول نقلب غير على الحوايج اللي غادي يفيدونا في l'examen. صافي، الحوايج اللي غادي يفيدونا في l'examen كما قلت لكم دابا هما les points de trame، وكاين ثلاثه ديال الانواع اللي basiques واللي كنستعملوهم بزاف في الخدمه ديالنا. Donc اول حاجه غادي نحاول باش نرسمهم هنايا عندي. Donc عندنا قلنا les pixels. Les pixels فكيكونوا des petits carrés. كيكونوا بحال هكا des petits carrés، وهاد les petits carrés ف كيكونوا فيهم les couleurs وهما اللي كيعطيونا l'image ديالنا. اما بالنسبه les points de trame فما كيكونوش بحال هكا. Les points de trame فكيكونوا des points كيكونوا وحده حدا وحده، وكيكونوا ب des couleurs اللي هما différentes، باش في التالي كيعطيونا واحد la couleur ولا واحد l'impression. وهنايا غادي نحاول باش انني نحط لكم واحد l'image باش انكم تشوفوا شنو هما les points de trame، كيفاش كيتستعملوا. كيكونوا بحال هكا. Sinon غادي تشوفوا l'image اللي غادي نحطها دابا هنايا، هي اللي غادي تبين لكم كيفاش كيكونوا les points de trame ديالنا. Donc les points de trame فيهم قلنا ثلاثه ديال النواع. Donc اول حاجه كاين les points de trame اللي هما carrés، كاين les points de trame اللي هما carrés، وكاين les points de trame اللي هما ronds، وكاين les points de trame اللي هما elliptiques. Donc كاين les points de trame اللي كيكونوا بحال هكا carrés، وكاين les points de trame اللي كيكونوا ronds، وكاين les points de trame اللي هما elliptiques. وهنا ال elliptique كيف كتلاحظوا كتكون جامعه بين ال carré و le rond، باش في التالي من نبغيو نخدموا على شي حاجه نقدروا نستعملوا هذه ال elliptique ولا كنسميوها la trame hybride. كتسمى la trame hybride parce que كتجمع بين هادو بجوج. Donc اول حاجه كيف ما كتشوفوا هنايا la trame اللي هي carrée، فكيكون فيها les trames ديالها الشكل ديالها كيكون الحواف ديالها زاويه قائمه. Donc هذه كنستعملوها اغلبيه ديال الاحيان في les textes. علاش؟ حيت جايه stricte وما كتعطيناش ما كتاكلناش بزاف من l'espace ديال les points de trame، لحقاش les points de trame normalement فاش كنهضروا على les points de trame كنهضروا على واحد الحاجه اللي سميتها la linéature. Donc la linéature غادي نشرح لكم كيفاش la linéature والفرق بينها وبين la résolution. Donc دابا غير نشرح لكم علاش الشكل كيتختلف وصافي، ومن بعد ندوزو la linéature و la résolution. Donc عندنا هنايا كما قلنا ال carré. Donc فهنا فاش كتلاحظ انه les textes ديالنا فاش كنبغيو نخدموا عليهم كيكونوا عندنا carré. مثلا فاش غنجيو نكتبوا ال texte ف T كتكون دايره بحال هكا. Donc هنايا كنحتاجوها باش كنستعملوا. باش كنستعملوها في les textes. C'est bon. Donc من بعد عندنا la trame اللي هي ronde، هذه كنستعملوها فاش كيكونوا عندنا des couleurs، فاش كيكونوا عندنا les couleurs هنايا، فاش كيداخلوا les points de trame مع بعضياتهم كتعطيونا une couleur. فمثلا فاش غادي نبغي نخدم بالخضر، فغادي نحتاج le jaune مع le bleu، وكنحط un point حدا الاخر وغادي يعطينا la couleur. الا خدمت بهاد la trame اللي هي مربعه في les couleurs، فغادي يعطيني واحد les défauts، surtout في les dégradés، غادي يبقاو يخرجوا لنا واحد الخطوط دايرين بحال هكا. Donc حنا ما عندناش الربح انه يعطينا un défaut في la couleur. بالنسبة la trame hybride، فهي اللي كنخدموا بها بزاف، حيت اغلبية ديال الحوايج اللي كن imprimer هم كيكون فيهم le texte، كيكون فيهم les images، ولا كيكون فيهم une couleur de fond ولا des couleurs. مهم، donc فهنا كنستعملوا la trame hybride. Donc هادشي علاش. بالنسبة la trame وال pixel، شنو الفرق بيناتهم؟ فهنايا في le tramage والاخر، فاش كنجيو نهضروا على les pixels، donc فاش كنجيو نهضروا على البيكسل وهنا كنهضروا على la trame، les termes اللي كيتضوا حدانا فهما بالنسبة les pixels فهما ال résolution، وكنرمزوا لها بال PPI، وهي ال pixel par inch. اما بالنسبة la trame، فعندنا la linéature، فهي la linéature واللي كنرمزوا لها بال DPI، اللي كتعني dot par inch، فكتعني هي les points par pouce. Donc الفرق بيناتهم c'est que هنا في ال PPI، فاش كنجيو نهضروا على ال résolution، كنهضروا على واحد le pouce، شحال فيه من pixel. Donc هذه هي la résolution. اما بالنسبة le tramage ولا les points de trame، فهنا كنهضروا على واحد pouce كنهضروا على شحال عندنا من pouce، وكل pouce من هادو شحال فيه من point de trame. Donc هنايا علاش درت هادوك المربعات عاد راني كندير في وسط منهم les points؟ Parce que la linéature، les points de trame كيجيو في الوسط ديال واحد المربعات اللي كيكونوا virtuels. Donc كيكون عندنا بحال واحد الجدول اللي كيكون virtuel وكيتحطوا وسط منه les points de trame. Donc كيفاش؟ Donc هنا غادي نشرح لك كيفاش وعلاش كنديروا بحال هكا. Donc فمثلا غادي تكون عندك واحد l'image اللي م imprimée en dégradé من le noir le blanc. Donc من le noir le blanc، فإلا جينا نهضروا عليها في les pixels، فغادي تكون عندك هنا بيكسل كحلة، pixel gris شويه، وغاديه وغاديه حتى كتوصل le blanc. اما بالنسبة la linéature، فماشي بحال هذا le système. Donc بالنسبة la linéature، كيكون عندنا داك الجدول اللي هو اللي كنعتبروه les lignes par pouce. Donc كيكون داير بحال هكا، كيكونوا فيه des carrés، هاد les carrés كيكونوا مقادين. وهنا كيكون عندنا مثلا غادي نديرو le noir، وهنا غادي نديرو le blanc، هنا le noir وهنايا le blanc. Donc في le noir غادي يكون عندنا les points de trame كيعمروا le carré كامل. وهنا خاصنا نركزوا على واحد الحاجه، انه هذا ال carré خاصنا نجيبو الدائرة ديال les points de trame ديالنا تكون في المركز ديال ال carré. Donc هذا هو، هنا كيكون le point de trame. وما حنا غاديين وكن dégrader و، فشنو كيوقع؟ القطر ديال ديك الدائرة اللي كتكون ديال le point de trame كيبقى غادي وكينقص حتى كيتختفى carrément. Donc هنا فاش كيكونوا عندنا les points de trame، حنا فاش غادي ن zoomer و ب la loupe ديالنا ولا غادي يبانوا لنا هاد les points de trame، ولكن de loin غادي يبان لنا une dégradation اللي هي من ال gris حتى لل noir. Donc كيمشيو بحال هكا. Donc فاش غادي نقربوا حنا l'image غادي يبانوا لنا les points de trame، ولكن فاش غادي نبعدوا غادي يبقى يبان لنا une dégradation من le gris le noir. Donc هذا هو الفرق بين la linéature وبين la résolution. Donc la résolution، c'est le nombre de pixels في واحد ال pouce linéaire، و la résolution ou la linéature هي le nombre ديال les points de trame في واحد la ligne. Donc هذه une ligne وغادي نشوفوا شحال فيها من point de trame. Donc دابا شرحنا الفرق بين le point de trame، شرحنا الفرق بين la linéature و la linéature، عرفنا شنو هما les formats d'échange و les formats natifs، ال format vectoriel و le format bitmap. كتعرفوهم كاملين. Donc ودابا غادي ندوزو للحساب ديال la résolution وديال le poids ديال une image. وهاد la question ديما كتحط في les examens، وغادي نوريكم كيفاش ديروا تخدموها بواحد الطريقة اللي هي سهلة وبسيطة بزاف. Donc تبعوني، دابا غادي ندوز sur papier، وشكرا على المتابعة ديالكم. Donc ما تمشيوش فين، وجدوا ورقة وستيلو، وغادي نعطيكم des TP وهكا باش تقدروا تخدموهم وتحسبوا le poids ديال une image. Donc ندوز للبيرو ديالي ونكمل معكم la vidéo. Donc دابا غادي نحاول باش نشرح لكم شنو هي la numérisation، ولا كيفاش نديرو نحسبوا le poids ديال une image، ولا ماشي غير le poids، كنقدروا نحسبوا حتى la définition d'une image. Donc اول حاجة خصنا نعرفوها هي مثلا عندنا واحد l'image بحال هكا. Donc la résolution كنرمزوا لها قلنا PPI، وهي شحال عندنا من بيكسل، شحال كيكون عندنا من بيكسل. هادو هما les pixels ديالنا، les petits carrés في 1 pouce. Donc هنا 1 pouce شحال فيه من pixel؟ Donc هاد l'image مثلا عندي هنايا، دابا بغيت نعرف شحال فيها من pixel. Donc اول حاجة خصني نعرف les dimensions ديالها. Donc غادي نعتمد على واحد الحساب ديال المساحه، غادي يعتمد على واحد الحساب ديال المساحة اللي هو العرض وهنا الارتفاع. غادي نبقى نرمز لهم toujours ب la largeur، وهنايا غادي نبقى نرمز لها ب la hauteur، باش هكا نبقى ديما نعرف شنو غادي نحسب. خصني نعرف بعدا اول حاجة العرض شحال فيه والارتفاع شحال فيه ديال الطول. فمثلا الا كانت عندي واحد l'image اللي فيها في العرض مثلا غادي ناخذ هنا 3 pouces، وفي الارتفاع ناخذ 2 pouces. Donc فاش نبغي نحسب la résolution ديالها، غادي ناخذ مثلا une résolution غادي نرمز لها ب R ونديرها كتساوي 100. Donc مثلا عندي في la résolution 100. Donc فاش غادي نبغي نحسب المساحة ولا نعرف شحال فيها من بيكسل هاد التصويره، donc غادي ندير بحال هكا، غادي ناخذ 3 pouces ديالي. Donc قلنا 1 pouce يساوي 100 pixels. Donc هنايا قلنا la résolution هي 100، donc فهاد الشيء كيعني بانه 1 pouce يساوي 100 pixels. Donc فهنا شحال عندي من pouce؟ عندي 3 pouces. Donc فالعرض يساوي يعني 3 pouces، وغادي نضربها في 100 لحقاش كل pouce فيه 100 pixels، وغادي تساوي لي 300. الارتفاع عندي 2 pouces، donc 2 pouces في la résolution اللي هي 100، اللي هي 100 تساوي 200. ودابا بحساب ديال المساحة اللي قريناه في الثالث ولا في الرابع، ف la surface ديال هادشي كامل، باش نعرف شحال عندي هنايا من بيكسل هادشي كامل، شنو كندير؟ العرض fois الارتفاع. Donc كندير 300 في 200، وهذا هو اللي كيتسمى la définition d'une image، واللي كتعني كترمزوا لها بال D، وكتعني لنا هو العدد ديال les pixels اللي كاينين في واحد التصويره. فمثلا فاش كتكون تشيرشي sur Google ولا كتلقى ديك كل تصويره كتلقى حداها واحد العبار ولا تحت منها، donc هذاك هو اللي كيتسمى la définition d'une image. ولا غير دخل التليفون ديالك ودير في ال détail، غادي تلقى شحال ديك l'image، شحال فيها من بيكسل في الطول، شحال فيها في العرض، وكتعطيك la définition ديال une image. Donc هنايا كيف ما قلت لكم، يعني puisque عندنا، نعاودو نشرحوها، donc puisque عندنا une image اللي دايرة بحال هكا، donc فيها 3 pouces مثلا بحال هكا. Donc فهادشي كيعني بانه la résolution، puisque la résolution R تساوي 100، فهادشي كيعني بانه كل 1 pouce ففيه هنايا غادي نلقى 100 pixels، 100 pixels. Donc la résolution ما كتعنيش انه l'image كاملة ديالي فيها 100 pixels، لا، كل pouce، كل ligne هكا اللي فيه هنايا 1 pouce، 1 pixel على 100 pixels. Donc هنا 100، وهنا غادي نلقى عاوتاني 100 pixels، وهنا غادي نلقى 100 pixels، 100 pixels، ونبقى غادي عاوتاني. في العرض قلنا عندنا 2 pouces، هنا قلنا 3 pouces، هنا عندنا 2 pouces. عاوتاني هنايا فاش غادي نجي نقسم في النص، غادي نلقى هنايا 100 pixels، عاوتاني هنا 100 pixels، وغادي نبقى غادي. Donc باش غادي نبغي نحسب المساحة ديالو، عندي 100 زائد 100 زائد 100 كتعطينا تساوي 300، وهنا عاوتاني 100 زائد 100 تساوي 200، وكندير 200 fois 300 هي اللي كتساوي، donc هي ال définition ديال une image. Donc ال définition ديال une image هي 200 في 300. ما كنحسبوش هذا العدد في la définition حيت خصنا نعرفوا غير شحال من بيكسل عندنا في الطول. Donc 2 pouces فيها 200 pixels و 3 pouces فيها 300 pixels، مع اعتبار انه خدينا في la résolution 100. Donc هذه بالنسبة la résolution. فمثلا غادي يجيو عندنا وغادي يقولوا لنا عطيونا واحد l'image ولا واحد le fichier اللي هو مثلا A4، غادي يقول لنا عطاونا واحد ال fichier A4، شحال la définition ديالو. Donc calculer la définition d'une image A4 destinée pour affichage. كتبوا معايا هاد les exercices وخدموهم حتى نتوما باش تبقاو عاقلين عليهم. فهنايا كاين واحد الحوايج اللي كيكونوا عارفينهم معطيات، وكاين شي حوايج اللي خاصنا نكونوا عارفينهم بديهيا ك infographiste. Donc la résolution pour affichage، R pour affichage، ديما كنستعملو 72. ال résolution pour impression فكنستعملو 300. La résolution pour le web اغلبية الاحيان كنستعملو 150 ولا 72، اللي استعملتها فيهم فكنعتبروها صحيحه. Donc بغينا نعرفوا la définition ديال واحد l'image اللي destinée pour affichage. Donc هنايا المشكل اللي عندنا هو انه ال A4، ال A4 حنا كنعرفوا العبار ديالها بالسنتيمتر، 29.7 centimètres fois 21 سنتيمتر. فهنا خاصني نحول من السنتيمتر لل pouce. Donc باش نحول من السنتيمتر لل pouce فشنو كندير؟ كنجي خاصني نعرف بعدا ولي 1 pouce كيساوي 2.54 centimètres. Donc هنا باش نحول، donc التحويل من سنتيمتر لل pouce فشنو كندير؟ كناخد داك les mesures، فانا كناخد سنتيمتر وكنقسمو على 2.54، وهكا كنحول وكنتحصل على ال pouce. Donc هكا باش كنعرف شحال عندي من pouce. Donc هذه هي القاعدة اللي كنحول بها. Donc دابا باش غادي نحول هاد ال A4 من سنتيمتر لل pouce شنو غادي ندير؟ غادي ندير 29.7 غادي نقسمها على 2.54 fois 21 على 2.54، وغادي نشوف شحال كتساوي. نحسبها sur PC vite fait. Normalement كتخرج لنا قريب 8 pouces على 3 pouces، هكا 29.7 مقسوم على 2.54 كتساوي 11.69. Normalement غادي ناخذ غير فاصلة سبعة، كنحاول arrondir les chiffres باش هكا ما نطيحش في الفواصل بزاف، كناخذ غير رقم ولا جوج كاع مور الفاصلة على normalement 21، 21 مقسومة على 2.54 كتساوي 8.2. OK، donc دابا حولت من سنتيمتر، هذه كانت سنتيمتر حولتها لل pouce، وغادي ندير نفس القاعدة ديالي. قلنا هنايا destinée pour affichage، يعني شنو كندير؟ كندير 11.7 اللي هو الارتفاع ديالي وكنضرب في 72، حيتاش ال résolution elle est destinée pour affichage، كنضرب في 72 وكندير في 8.2 وكندير fois 72. Donc هذه هي D تساوي، وكنحسب هادشي اللي خرج لي دابا. Donc هذا كنضربو في 72. كيعطيني 5 9 5 9 5. من الاحسن ما ناخذش الفواصل، حيت ما يمكنش يكون عندي نص بيكسل ولا شي حاجه. pixel c'est بحال واحد الزليجه، ما غاديش نقدر ناخذ منها النص ولا شي حاجه، خصني ناخذ البيكسل ديالي كامل. بالنسبة la largeur، نشوفوا شحال غتخرج لنا. donc قلنا 11.7، نضربوها في 72 وغادي تساوي لنا 842. donc définition ديال هاد l'image لي destinée A4، لي destinée pour affichage، فهي 842 fois 595. donc هذا هو le calcul ديال la définition. دابا غادي ندوزو le calcul ديال le poids. donc بالنسبة le calcul ديال le poids، فخصنا نعرفوا واحد الحاجه: le poids ديال l'image هو شحال هاد l'image غتشد لنا ديال stockage في واحد ال PC ديالنا، يعني في ال PC ديالنا شحال غتشد لنا من ميجا، ولا شحال غتشد لنا من kilo octet، ولا من جيجا، ولا على حساب هاد l'image ديالنا. donc اول حاجة خصنا نعرفوها باللي 1 جيجا، 1 جيجا بايت ولا 1 giga octet كيساوي لنا 1024 méga octet. 1 méga octet كيساوي 1024 kilo octet. 1 kilo octet كيساوي لنا 1024 octet، وكل واحد octet كيساوي 8 bits. donc هاد 8 bits هي اللي كنجيبوها من les normes binaires. donc فاش كنديرو داك ال zéro وال un، donc من هنا كتجي هاد الواحد bit. OK، donc وخاصنا نعرفوا واحد الحاجة اخرى، بانه كل couleur، chaque couleur elle est définie est égale 8 ديال les bits. وهنا غادي نقدروا نديروا واحد القاعدة نضبطوها، هي انه واحد couleur تساوي 1 octet تساوي 8 bits، يعني نقدروا نستعملوا غير une couleur في الواحد bit. هنا كنسهل لكم القضيه، حيتاش اغلبية تاع الاحيان ما كتحطناش ال calcul ديال la profondeur، كنستعملوا هاد 8 bits الا بغينا نحسبوا la profondeur d'une image. donc فمثلا كيعطيو لك واحد l'image، كيقولوا لك définie par، بحال هنايا في l'exercice هذا اللي حنا كنخدموا عليه، donc destinée pour affichage. ولكن des fois ما غاديش تكون destinée pour affichage، تقدر تكون destinée pour impression وصافي. donc دابا كيفاش نديرو نعرفوا le poids ديال واحد l'image؟ donc le poids ديال une image، ديال l'image، فهو كيساوي لنا la définition fois le nombre d'octets اللي كاينين في chaque pixel. donc فاش كنجيو للبيكسل واحد، donc هنايا الا كانت destinée pour affichage، فغادي يكون متكون من ثلاثة ديال الالوان: ال rouge، ال vert وال bleu. وقلنا كل couleur متكونه من واحد octet. donc هنا غادي يكون عندك octet، octet، octet. يعني فاش كتكون عندك RVB، RVB تساوي 3 couleurs: le rouge couleur، le vert couleur، le blanc، le bleu couleur، 3 couleurs، يعني تساوي 3 octets. فاش كتكون عندك CMJN، CMJN عندك اربعة د الالوان: واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، كتساوي أربعة ديال les couleurs، كتساوي أربعة ديال les octets. الا عطاوك شي عدد كبير، مثلا قالوا لك définie par مثلا 32 bits، شنو كدير؟ كتشد هاد 32 وكتقسمها على 8 باش كتعطيك le nombre ديال les octets، غتساوي لك مثلا 4. الا قالك 24، تقسمها على 8 تساوي 3. donc هنا اغلبية ديال الاحيان كيحاولوا ما يعطيوناش هذه، كيعطيونا غير واش RVB ولا CMJN. الا كانت bichromie، فهادشي كيعني بانه جوج ديال الالوان. كانت شي حاجة اخرى، فكيعني كل حاجة انت خاصك تكون عارف: trichromie ثلاثة ديال الالوان، quadrichromie اربعة ديال الالوان، bichromie جوج ديال الالوان، monochrome فكتعني une seule couleur. donc دابا غادي نحسبوا le poids ديال هاد l'image. donc قبيلة قلنا le poids ديال هاد l'image، قلنا destinée pour affichage. Puisque destinée pour affichage، c'est RVB. Donc puisque عندنا ال RVB، donc قلنا تساوي 3 octets. Donc شنو كندير le poids ديال هاد l'image؟ Donc غادي ناخذ la définition وغادي ندير. 8 4 2 fois 5 9 5، هادشي كامل كنضربه في 3 تساوي، وغادي نحسبه sur ma calculatrice. Donc 8 4 2، 8 4 2 fois 5 9 5 تساوي. déjà هادي خرجت لنا 5000، 500990، وغادي نضربها في 3 octets، تساوي، عطاتني 1592000. Voilà octet. دابا هاد العدد اللي خرج لنا كبير بال octet، فشنو خاصني ندير؟ خاصني نحولو ل méga octet ولا l'unité de mesure اللي طلبوها مني. فهنا على حساب l'unité de mesure اللي طلبوها مني، فكما وريتكم هنا في القاعده، قلنا 1 octet، 1 kilo octet كيساوي 1024 kilo octet، 1 méga كيساوي 1400 kilo octet. Donc فاش كنبغي نحول مثلا من ال octet لل kilo octet، شنو كندير؟ كناخذ ال octet وكنقسمو على 1024 باش كيساوي لي ال kilo octet. وفاش كناخذ ال kilo octet وكنقسمو على 1024 فكيساوي لي ال méga octet. Donc هنايا غادي ناخذ هذا العدد وغادي نحاول نقسمو على 1024 باش نشوف شحال كيساوي لي بال kilo octet. Donc هذا غادي نقسمو على 1024، وهنايا غادي يخرج لي، normalement غادي يخرج لي 14467.74 kilo octet. Donc هذا العدد تا هو كيبقى كبير وخاصني نحولو لل méga octet. كنقسمو على 1024 وكنشوف شحال غادي يعطيني من méga octet. Donc غادي ناخد هاد العدد واللي غادي يخرج لي في التالي، normalement غتخرج لي واحد فاصلة شي حاجة. Donc 1467.2.74 مقسومة على 1024 تساوي 1.43 méga octet. وهكا كنكون حسبت le poids ديال هاد l'image. Donc هاد l'image غتشد لي في ال PC ديالي، غتشد لي 1 ميغا فاصلة 43. Donc نتمنى انكم تحاولوا باش انكم تجربوا تحسبوا le poids ديال une image اللي غادي تكون A5 و destinée pour impression. Donc calculer la définition ou calculer le poids de cette image. C'est bon. Donc غادي نخلي لكم تخدموا هذا l'exercice وغادي نشوف، خليو لي les résultats اللي شحال خرجوا لكم في la définition، شحال خرجوا لكم في le poids، خليهم لي في des commentaires وغادي نقول لكم واش صحيح ولا لا. Donc شكرا على المتابعه ديالكم، ونتلاقاو غدا ان شاء الله عاوتاني في فيديو جديد، وغادي ندخلوا في les logiciels ان شاء الله، نبداو نشرحوهم بشويه بشويه. Donc شكرا على المتابعه ديالكم و بارطاجيو مع les amis ديالكم، ونتمنى لكم التوفيق في الامتحان ديالكم.